بسم الله الرحمن الرحيم. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسون الموسوي من قناة محترف الاندرويد العراقي. شباب، اليوم ويانا طريقه لتنزيل لعبه GTA San Andreas، لعبه الاندرويد GTA San Andreas. نعم شباب، هاي اللعبة مثل ما تشوفون، هاي اللعبة GTA San Andreas. هاي تحتاج هذا البرنامج، برنامج AppChain. الرابط مالته اسفل الفيديو، تضغط عليه وتنزله ال AppChain هذا. من يكمل تنزيل ندخل على ال AppChain. طبعا هو معرب مثل ما تشوفون من قبل علي مهدي الجابري. هسه شو نسوي احنا؟ من دخلت هنا راح تدخل على البحث، هنا على البحث بالبحث تكتب GTA. طبعا GTA San Andreas و GTA في Vice City وزي ما تشوفون و GTA 3. طبعا اي لعبه تريدها تقدر تنزلها، حتى Gangstar. نعم، هاي GTA. راح هنا يقول لك تحميل مجاني. انا محملها تحميل مجاني، وراح تحملها وراح تنزل وياك اللعبة لجميع الاجهزه. طبعا ورا ما تنزل اللعبة راح ادخل على اللعبة واشوفكم من داخل اللعبه. ادخل عليها وارجع. شباب، اول ما تدخلون على اللعبة راح تطلع لكم هذه الواجهه. تدوس على offline، كلمة offline، راح تبدو وياك اللعبه. نعم شباب، نعم، طبعا تشتغل جميع الأجهزة. الأجهزة ضعيفة راح تتقطع بيها الأجهزة الضعيفة. طبعا أنا جهازي ضعيف، تقطع اللعبة بيها. نعم، ننتظر التحميل. مثل ما تشوفون. هسه ندخل على اللعبة ونجيكم. شباب، هاي اللعبة مثل ما قاعد يشوفون، هاي تشتغل على جميع الأجهزة. عندنا من التحركات، هاي من هنا، هاي من الأسلحة، هاي من هنا، يعني واجهات حلوة بيها. طبعا تقطع عندي أني مثل ما قاعد يشوفون. شباب، هنا وصلنا، لا تنسون الضغط على اللايك والاشتراك ليصلك كل ما هو جديد.